الحمد لله بسم الله توتوريال جديد مع dialectuto.com. بالنسبة للتوتوريال لو ريزولتا فينال غادي يكون لو ديسان دان فيسو سباسيال. بالنسبة لي زيتاب غادي نبداو بين لافيشي نوفو، لي بارامتر غادي نخليهم بار ديفو. بالنسبة لا تاي غادي تكون A4 اوكي في هذا المكان. افيشاج غادي نفضل نماسكي لي بلون دو ترافاي. غادي نرجع لا زون او نرجع لو ريزولتا فينال. بالنسبة للديسان ديال لو فيسو سباسيال غادي يكون بهذا الشكل، و لو بروميي اليمون اللي غادي نديرو الديسان ديالو غادي يكون هاد لا فورم اللي عندنا هنايا. فغادي نشوفو بين لا ايتاب باغ ايتاب كيفاش نوصلو لهاد النتيجه. اول شيء فونيتر غادي نفضل نافيشي لي باليت اللي غادي نخدمو بهم. فونيتر غادي نافيشيو لا باليت نيونسي، وكذلك غادي نافيشي لا باليت بات فاندر اللي عندنا هنايا. فقط كليك هنا سي بون. اوتي اليبس غادي نصاوب بروميي اليبس، ونفضل ليليبس هنايا غادي نحيدو لا كولور دو فون، يكون ما تكونش عنده اون كولور دو فون. نكليكي على سون كولور دو فون، ندوبليكي هاد ليليبس الت شيفت غير بهاد الشكل، نسيليكسيوني لي دو زيليبس، وغادي نبغي نحافظ فقط على هاد القاسم المشترك ما بين ليليبس 1 و ليليبس 2. فهاد الحاله شنو غندير؟ غادي نسيليكسيوني لي دو زيليبس بات فاندر، ولاحظوا ان لوبسيون هنا سابيل انترسيكسيون. كليك شنو تيعطيني النتيجه؟ فقط القاسم المشترك هو اللي تيبقى عندي. نعاود نجي لهنايا اوتي اليبس هنا في الميليو الت شيفت، ونصاوب واحد ليليبس غير بهذا الشكل. غادي نهبطو غير واحد شويه بحال هكا، ديما نبقى في الميليو نسيليكسيوني لي دو فورم. ونفس المثال بغيت نحافظ فقط على هذا القاسم المشترك، فنسيليكسيوني لي دو فورم هنا دائما بات فاندر انترسيكسيون توصل لهاد النتيجه. غادي نجبد هذا واحد شويه من التحت على اليمين او نخليه كما هو بحال هكاك مزيان، نزيدو غير واحد الحجم ديالو بحال هكا بان لي مزيان. فهنا وصلت هاد لا فورم اللي عندنا هنايا ديال هاد لوبجي. غندير كونترول بلس، وصلت هاد لوبجي اللي عندنا هنا. فشنو بقى لنا نابليكيو عليه اون كولور. اون رومارك هذا ماشي ان ديغرادي، هادي اون كولور بلس هاد لوتي اللي عندنا هنايا سابيل لوتي فيلي. غادي نشرح كيفاش نخدمو به. فهنا نسيليكسيوني هذا، غادي نعطيكم كولور هاد لا كولور اللي عندنا هنايا، وغادي نابليكي عليه ان فيلي. فقط كليك على لوتي فيلي، كليك غير في هاد المكان بحال هكا، وتيعطيني ان فيلي بهذا الشكل. بالنسبه للفيلي كيفاش نخدم به؟ ندير كونترول بلس، نجي لهنا ونجي لوتي سيليكسيون ديريكت، كليك في هذا لو بوين دونكراج، شيفت بلو كلافيي، نكليك في لو دوزيام بوين دونكراج، ودائما شيفت بلو كلافيي كليك في هذا لو تروازيام بوين دونكراج غير باش نسيليكسيوني لي 3 بوين دونكراج. هنا لي 3 سيليكسيوني، ونجي نكليكي في هذا لا كولور اللي عندي هنايا. اوتوماتيكمون تي ابليكي بحال هاد لا كولور هنايا، وتعطي بحال ان افي دو ديغرادي. هذا هو البوين فور ديال لوتي فيلي. نكليكي في لو فيت، نعاود نكليكي هنايا، وغادي نابليكي هاد لو فيلي هنايا. سيليكسيوني هاد لو بوين دونكراج التحتاني كاع، شيفت بلو كلافي نسيليكسيوني هذا، شيفت بلو كلافي هذا، ونزيد هاد الفوقاني اللي هنايا، ونعطيه اون كولور ان بو سومبر غير بحال هكا باش يعطيني بحال هاد ليفي اللي كاين هنايا. كونترول موان، ونتوصل هاد النتيجه اللي عندي هنايا. فاون فوا وصلت هادي شنو غادي نصاوبو؟ غادي نصاوبو هاد لا بيس اللي كاينه من التحت. هادي كيفاش غادي نصاوبوها؟ غير هاد لا فورم، كليك الت دوبليكي، وهنا لوتي سيليكسيون ديريكت غادي نسيليكسيوني هاد لي بوين دونكراج اللي كاين من التحت، نعطيوهم اون كولور سومبر غير بهاد الشكل. معليش لا تلون كامل، هنا غادي نجيبو بحال هكا، ما غاديش نحطو فوق منو، غندير غير بوطون دروا ديسبوزيسيون اون اريير بلان. ولاحظوا لاستيوس ديال ليكزارسيس او ديال هاد الديسان هو نجيبو من التحت الت شيفت غير بحال هكا، يصعب واحد شويه سمحولي غير بحال هكا، ويكون من الخلف ديالو نديبلاسي بلي توش دو ديريكسيون كونترول بلس كونترول بلس. وهنا هذا هو الريزولتا اللي بغيت نوصل ليه. منساش ديما الانترسيكسيون يكون في الوسط باش نوصل لهاد النتيجه. نقدر ندير ان كليك الت وندفع بحال هكا باش ندفعو يمين يسار في نفس الوقت تنوصل لهاد النتيجه. فهنا بان لي مزيان، يعني صاوبت هاد لا فورم زائد هاد لا بيس اللي كاينه من التحت. نزيدو هاد الخط، وكذلك هاد لي سيركل اللي عندنا هنا. بالنسبه لهاد لو تري اوتي اليبس، كليك في هاد لو سومي هنايا، ومن بعد الت شيفت غير باش يمشي ان سيركل بارفي بحال هكا بان لي مزيان. بالنسبه لو سيركل غادي نسيليكسيوني ما تكونش عنده كولور دو فون، غادي نحيد لا كولور دو فون. لا كولور دو كونتور مثلا غادي نهزل هاد لا كولور اللي كاين هنايا، غادي نزيد واحد شويه في الكونتور. وهنا بغيت ناليميني هاد لا زون اللي عندي هنايا. فكيفاش غندير؟ غنقص واحد شويه في الكونتور قبل، كونترول بلس كونترول بلس. فلوتي غون هنا كليك ونبقى مكليكي، وعندنا اوتي سيزو. غير بلوتي سيزو غادي نكليكي في هاد المكان، انا غندير كونترول بلس غير باش يبان مزيان، كليكي في هاد الخط، ونفس المثال نكليكي في هاد المكان اللي عندي هنايا. الريزولتا هو تيتقطع هاد لو تري هاد كونتور،
نسيليكسيوني هذا سوبريم بالكلافي وتنوصل هاد النتيجه اللي عندي هنايا. اون استوس هاد لو تري بغيت نابليكي عليه ان ديغرادي، يمكن لي ندير دوب كليك في لوتي ديغرادي، هذا غادي نعاود نسيليكسيونيه بحال هكا، كليك هنايا تيتابليكا الديغرادي في هذا، ولكن لانكونفينيون انني ميمكنليش نتحكم في لا ديريكسيون ديال الديغرادي. باش نتحكم في الديريكسيون ديال الديغرادي فشنو غندير؟ غادي نزيد هذا دائما سيليكسيوني اوبجي ومن بعد تراسي، وهنا شنو غندير؟ فيكتوريزي لو كونتور. لاحظوا اون فوا كليك على فيكتوريزي لو كونتور، هاد لا كولور اللي كانت عندي في لو كونتور فين ولات في لو فون، وهنا نكليك غير في هذا سي بون لوتي ديغرادي، ولاحظوا تنتحكم في الديريكسيون ديال الديغرادي، فهنا تيكون عندي يعني بطريقه احسن. صوب هاد الاشياء كاملين غادي نصاوب هاد لي زيليبس اللي كاين هنا. بالنسبه لي زيليبس فقط اوتي اليبس، نصاوب لو بروميير اليبس ما يكونش كبير بزاف بحال هكا مزيان، نعطيه اون كولور ديال الكونتور بحال هكا مزيانه، غادي نزيدها واحد شويه نحطها في الوسط، الت هنا شيفت ومن بعد كونترول تي بحال هكا، نسيليكسيوني لي 3 زيليبس، نسيليكسيوني غير هنا لا كولور دو فون وهنا ديغرادي وتي ديغرادي، ومن بعد نجلسي بحال هكا باش يابليكي ان ديغرادي في لي 3 زيليبس او ميم طون. فهنا عندي مزيان هذا. اون فوا صوبت هذا غادي نصاوبو واحد الدقيقه، غادي نرجع غادي نخدمو ديما اون باراليل، يعني الديسان اللي تنصاوبو فيه ايتاب باغ ايتاب ومع الريزولتا فينال. اون فوا صاوبت هادو شنو غادي نصاوبو؟ هاد لين اللي عندي هنا تنقصد بهم هاد لا بارتي زائد هادي، وهادي في وسط منها غادي نكبر، غادي نزومي واحد شويه كونترول بلس في وسط منها هاد لي تري اللي كاين هنايا، بمعنى غادي نصاوبو 3 ديال الاشياء، نصاوبو هاد لا بياس زائد هذا وهذا وهذا. فغادي نشرح كيفاش غادي نصاوبوها. هادو غادي ندفع بحال هكا باش ندير لاسباس واحد شويه، هذا يكون هنا يكون هنا. بالنسبه لهاديك هذا غادي ندوبليكيه فقط، لاحظوا بالنسبه لهاد لا بياس غير فقط هاد لا فورم ندوبليكيه وغادي نصغر لا تاي ديالها بحال هكا، وغادي نخليها حاليا، وغادي نصاوب هاد لا بياس اللي خارجه من هنايا، فهاديك غادي نصاوبوها فقط اوتي ريكتونغل بهاد الشكل. بالنسبه لوتي ريكتونغل غادي نفضل هنا تكون كولور مثلا ان بو كلير بهاد الشكل. بالنسبه لا كولور دو كونتور تكون قاصحه واحد شويه ماشي بزاف بحال هكا. في لو كونتور عطيتها 7 ونجي غير هنا بغيت نشوف غير لي كولور كيفاش غادي يجيو. بوطون دروا ديسبوزيسيون اريير بلان، فهنا بان لي مزيان. لاسيوس ديالها هاد لا فورم سيليكسيوني اوبجي من بعد distorsion de l'enveloppe وعندي la première option créer d'après une déformation. كليك ما ننساش l'option aperçu باش نشوف الريزولتا فينال. عندي plusieurs styles، لو ستيل اللي غادي نخدمو به هو لو ستيل arc، ونجي لهنايا horizontal. بالنسبه للانفليكسيون غادي نرجع هادو كاملين زيرو باش نتيستي ونشوف لو تيست. horizontal inflexion ندفعها شويه على اليمين هنا سي بون، ولكن عندي l'horizontal بغيت هي ندفعها واحد شويه بحال هكا بزاف 45، غادي نقص 37 48 بانت لي بزاف بحال هكا بانت لي مزيانه 31 هنايا وهنا 37. اوكي غير بهذا الشكل ونجيبها في هذا المكان الت شيفت نصغر بحال هكا ونقادها على اساس باللي بشكل ايجابي. نجيب هاد لا فورم هنايا ندفعها واحد شويه على اليمين. هنا ملاحظه لاحظوا ما بغيتش الا دفعت شويه على اليسار هنا سي بون، ما نبقاش في هذا الخطا انه يكون عندي واحد شويه باينه على اليمين او واحد شويه باينه على اليسار. فنحاول نجيب لا فورم بحال هكا بهذا الشكل، نسيليكسيوني لي دو وندفعهم على اساس يجي بهذا الشكل. فهنا بان لي مزيان. شنو باقي هذا غادي نهبطوها واحد شويه بحال هكا. بانت لي على اساس نزيد هاد لي تري اللي كاينين هنايا. هذا واحد الدقيقه غادي نجبدو غير واحد شويه بحال هكا. فهنا مزيان نزيد هاد لي تري اللي كاين من التحت نفس لو تري او نفس لاسيوس اللي خدمنا بهاد لو تري. اوتي اليبس كليك الت شيفت ونصاوب ان تري غير بهاد الشكل. نحيدو لا كولور دو فون هنايا وكليك على لو كونتور نعطيه كولور دو كونتور بحال هكا. غير هنايا كليك غير في هذا وشيفت عاوتاني غير باش نصاوب بجوج في خطا واحده غير بحال هكا. كونترول بلس كونترول بلس كونترول بلس نسيليكسيوني لو بروميير لوتي سيزو كليك في هاد لو بوين عاوتاني كليك في هاد لو بوين. نفس الشيء نسيليكسيوني هاد لو كونتور دوزيام كونتور دائما لوتي سيزو كليك غير في هاد لو بوين
كليك في هاد لو بوان شنو تيبقى سوبريمي لي دو سيليكسيون بجوج سوبريمي بلو كلافي وتحصلت على هاد النتيجه. حتى لما لي ما بقى حتى شويه نطفحها غير بحال هكا ندير كونترول بلس او غادي نفضل نكليك على هذا على هاد لو تري هاد لو تري اللي عندي هنايا ونجي في الكونتور وهنا كاين لوبسيون لاحظوا بالنسبه للاسبي غادي نعطيها ان كوان اكستريميتي اروندي غير باش يعطيني بحال ليفي بحال هكا وغادي نقص واحد شويه بانت لي من الاحسن نقص لهم واحد شويه بهذا الشكل. فهنا بان لي مزيان يمكن لكم تعطيهم دي كولور مثلا بالاختيار ديالكم بحال هكا. في الحقيقه بانوا لي ما مقادينش غادي غير هذا ندوبليكي بان لي الاخر ما بقاتش مزيان بحال هكا بانت لي مزيانه. فهنايا بانت لي مزيانه قبيله تبان لي بحال ما مزيانينش واحد شويه ما مقاديش. فهنا سي بون اون فوا صوبت هادو غادي نسيليكسيوني هاد ليل كامل ومن بعد اوبجي اسوسيي وكذلك غادي ندفع واحد شويه على اليمين غادي نسيليكسيوني هاد ليليمون كامل اوبجي اسوسيي وهذا نرجعو بحال هكا في هاد المكان. بوطون دروا ديسبوزيسيون اون اريير بلان نحاول نديبلاسيه مثلا بحال هكا بان لي مزيان. فهنا بغيت نصاوب ليل غوش غادي نسيليكسيوني هذا كامل اوبجي ترانسفورماسيون وغادي نخدم بلوبسيون ميروار. فهنا لوبسيون ميروار لابيرسو مانشاش لوبسيون ابيرسو بالنسبه لاكس غادي يكون فيرتيكال وما نديرش اوكي. لا درت اوكي هاد لي في اللي عندي هنا هاد لي زوبسيون غادي تابليكيو على هاد الديسان اللي كاين هنا نفسه. فندير كوبيي لافونتاج ديال كوبي تيخلي هاد الديسان وتعطيني ان اوتر ديسان وهو بهذيك لي زوبسيون اللي عطيت. فهذا غادي ندفعو بحال هكا يجي من هاد الاتجاه بحال هكا سي بون. نزيد ندفع واحد شويه على اليسار هكا بان لي مزيان او نزيدو غير واحد شويه تتوصل لهاد النقطه هنايا. فنسيليكسيوني هاد لي دو ومن بعد اوبجي اسوسيي ولاحظوا يمكن لي ندفعهم على اليمين اليسار نتحكم فيهم كيما بغيت. فهنا مزيان وصلت هاد النتيجه. شو باقي لي نصاوب هاد لي فلام غادي كونترول موان نصاوب يعني غادي نزومي في هاد المكان نصاوب هاد لا فلام اللي كاينه هنايا. فبالنسبه لديك لا فلام كيفاش غادي تصاوب ففقط لوتي اليبس نصاوب اليبس الت شيفت باش يكون مقاد بحال هكا. الكونتور غادي نعطيه هنا اي كولور حاليا باش ما يبقاش في لو فيد. بالنسبه لا كولور دو كونتور غادي نعطيه سون كونتور يعني سون كولور دو كونتور ولا كولور اللي غادي نابليكي عليه غادي نابليكي عليه اون كولور دو ديغرادي. بالنسبه لي كولور يمكن لكم تخدموا هنايا انا لا كليكيت فقط ما غاديش يبان لا بارتي اللي غادي نخدم بها ما تبانش في لا زون دونجسترومون غادي نفضل نخدم بلا باليت نيونسي. هنا كاين ان بوطون سابيل منو بيبليوتيك دو نيونس كليك وعندي دي ديغرادي بار ديفو كاينين في وسط الستراتور غادي نخدمو بهاد ديغرادي اللي سميتو ميتو هنايا فقط كليك وغادي نخدمو بلو دوزيام ديغرادي لو نون ديالو اور راديال. حنا غادي نهزل غير لا كولور دو فون كليك على اور راديال تيتابليكي عليه هاد الديغرادي بهاد الشكل. دائما لا فورم سيليكسيوني غادي نمشي لافي ديستورسيون اي ترانسفورماسيون وهنا كونتراكسيون اي ديلاتاسيون كليك وعندي دي زيفي ما عنديش دي زيفي ولكن فقط ان سوبور يمكن ندفعو اليمين اليسار ما ننساش لوبسيون ابيرسو وغادي نخدم في هاد القيمه السلبيه هنايا. لاحظوا لا دفعت على اليمين تعطيني هاد ليفي ولا دفعت على اليسار شنو تعطيني هاد ليفي بهاد الشكل. فهنا ما غاديش ندفع بزاف غادي نفضل 62 بانت لي او نشوف 65 بانت لي مزيانه اوكي غير بهاد الشكل. نخلي هذا جانبا ونجي لهنايا ونجيب هاد لا فورم غير في هاد المكان بوطون دروا ديسبوزيسيون اريير بلان غير من التحت الت بحال هكا نصغر واحد شويه في الحجم كذلك نصغرو من بحال هكا من الفوق ومن التحت ونجي ندفعو بحال هكا تيستي نشوف لا يكون ايزيتي صغار. فهنا بانت لي مزيان غادي ندفعها واحد شويه على اليسار مزيان الت شيفت ونجيب يعني اون دوزيام غير في هاد المكان اللي عندي هنايا. اون فوا صابت هاد لي دو هذا غادي نحتفظ به يعني الت ونمشي غير لهنايا بوطون دروا ديسبوزيسيون اون اريير بلان ونجي نهبطها هادي واحد شويه بحال هكا نعاود نطلعها الفوق غير باش يعطيني هاد ليفي. هذا نجيبو غير هنايا وغادي نصغرو واحد شويه بوطون دروا قبل ديسبوزيسيون اون اريير ماشي اون اريير بلان اون اريير غير بحال هكا غادي نصغر الحجم ديالو غير باش يعطيني بحال هاد ليفي ونزيد ندفعو غير واحد شويه الفوق ولا
نقلب له على واحد البلاصه تكون مزيان. فهنا بانت لي مزيانه. اون فوا صوبنا هاد لي فلام صوبنا هادو كاملين، شنو بقى؟ نصوب هاد لابارتي اللي كاينه من التحت. غادي نرجع هذا كما كان بحال هكا دغيا، هادو هنا هذا هنا واخا مغاديش يكونوا مقادين معليش باش. فغادي نصاوبو هاد لا بياس اللي كاينه هنا، هاد لي دو فورم. هنا كاين دو فورم، كاين لا بروميير فورم وكاين اون فورم اللي لوباسيتي ديالها ضعيفه بزاف، غادي نجيبها هنايا. فكيفاش صوبت هادو؟ غادي نجي لوتي دائما لوتي اليبس، نصاوب ان اليبس، يعني نصاوب بليزيور اليبس، غادي نعطيهم لا كولور اورانج، ونجي نصاوب لو دوزيام هنايا نعطيهم بحال هاد الشكل، بحال هكا يكونوا بهاد ليفي. سيليكسيونيهم كاملين، نقلب على باد فاندر، هذا غادي نحيدو. باد فاندر غادي نخدم لوبسيون ديالاش ديال ريونيون، بمعنى كاع لي فورم غادي يجمعهم في اون سول فورم. كليك وترجع عندي هنا فقط اون سول فورم في هذا المكان. هاد لا فورم غادي نهبطها غير بحال هكا، نفحها واحد شويه غير من هنايا، ونطلع هذا واحد شويه بحال هكا. بوطون دروا، بوطون دروا ديسبوزيسيون، من بعد اون اريير بلان نزيد نفحها بحال هكا باش يجي هاد لا فلام في الميليو هنا. بالنسبه لي كولور غادي نابليكي عليها ان ديغرادي، غادي يكون ديغرادي مثلا نفضل يكون ديغرادي في دو كولور اورانج وفي لو جون. دوب كليك نعطيه مثلا ان اورانج بحال هكا، وهنا ان كليك نعطيه ان جون غير بهاد الشكل اللي عندي هنا. بالنسبه للديغرادي غادي ندفعو واحد شويه زائد بحال هكا، مزيان يكون لورانج غالب واحد شويه عليه. كليك لو كونتور يكون ان كونتور في كولور روج، ولكن لا فورم ديال الكونتور تكون مختلفه. ما غاديش ندير بهاد لا فورم العاديه دو باز اللي كاين هنايا. غادي ندخل في منيو بيبليوتيك دو فورم، كليك ارتستيك، وغادي نخدمو بهاد ارتستيك اكواريل. فهنا عندكم بليزيور فورم، كلكم تيستيو لا فورم اللي بانتكم مناسبه. بالنسبه ليا مثلا غادي نعزل لا بروميير فورم اللي كاينه هنايا، وغادي نزيد واحد شويه في الكونتور ديال لا فورم غير باش يعطينا هاد ليفي اللي عندي هنايا. هذا هو الريزولتا اللي بغيت نوصل ليه. هذا نهبطو بحال هكا وغندوبليكي هاد لا فورم. ملاحظ ندوبليكي لا فورم. بالنسبه لا فورم هنايا لا كولور غادي نرجع لا كولور دو فون غتكون هاد لا كولور اللي عندي هنايا، ولا كولور دو كونتور غادي نكليكي غتكون لا كولور بلونش غير بحال هكا. ما غاديش تبان مزيان، غادي نجيبها غير هنايا، غادي نصغرها واحد شويه، كونترول بلس كونترول بلس هنا، وغادي نقص لوباسيتي ديالها. لوباسيتي نديرها 60 غير بحال هكا، تجي خفيفه واحد شويه وتعطيني بحال هاد ليفي اللي عندي هنايا. اون فوا وصلت هاد النتيجه غادي نسيليكسيوني هذا كامل اوبجي، ومن بعد اسوسيي باش يولي عندي بحال هكا ان سول اوبجي. غادي نحيد لي باليت اللي ما غاديش نخدم بهم، هذا غادي نحيدو، نيونس غادي نحتاجها. بالنسبه للباد فاندر غادي نحيدو، ديغرادي غادي نحيدو، هذا غادي نحيدو ونجي لهنا. بالنسبه للديسان ديال الفيسو يعني سباسيال، هذا هو الريزولتا. تيبقى لكم كلكم ما تتبعوش هاد ليطاب يعني اللي غادي نشرحها حاليا، تصاوبوا اشياء واحده اخرى خاصه بكم. غادي نشرح حاليا كيفاش نصاوبوا هاد لو تكست بحال هكا، يكون عندنا هاد لابياج بهاد الشكل. فهذا غادي نانكلينيه، غادي كليك بحال هكا ونعطيه اون بتيت روتاسيون بهاد الشكل، نحطو في هاد المكان. اوتي اليبس، نصاوب ان اليبس بهاد الشكل. بالنسبه لا كولور هنايا لا كولور دو فون تكون اون كولور، تيبقى الاختيار ديالكم تعزلوا لا كولور اللي بغيتو. لا كولور دو كونتور تكون ان بو سونطر. بالنسبه لا كولور دو فون اللي زلتو غادي ننزل بحال هكا ونعطيها مثلا غير بحال هكا. بالنسبه لا فورم نزيد في لا تاي ديالها واحد شويه، بوطون دروا فوس منها ديسبوزيسيون اون اريير بلان، ونجيبها غير في هذا المكان اللي عندي هنايا. سي بون. اون فوا جبتها ما غاديش نخليها بهاد لا فورم هاديه، غادي نعزل لوتي سيليكسيون ديريكت، كليك غير في هذا المكان، نديفورميها غير واحد شويه بحال هكا، نهبطها غير هنايا، نجبدها بحال هكا. فهنا بانت لي مزيان، اون بتيت روتاسيون تكون مقاده، نقص لوباسيتي ديالها 70%. فحد الان مزيان. بالنسبه لو تكست غادي نخدمو به، ما غاديش نكتبو، غادي او قبل ما نجيب لو تكست غندوبليكي هاد لا فورم الت ونجيبها هنايا. يمكن لي نخدم بها في نفس المكان ديالها دوبليكي، ولكن غير باش نشرح لي زيتاب بشكل واضح. ندوبليكي هادي، ندخل للانترنت، عندكم لو تيب سمحوا لي لو سيت لوريم ابسام، كلكم في جوجل طابيو لوريم ابسام، سي ان جينيراتور دو تكست. فغادي ننزل هاد باراغراف كامل غير هذا، بوطون دروا كوبيي، غادي نرجع إليستراتور، هذا سيليكسيوني لوتي تكست،
هنا عندي اوتي تكست كابتيف، فقط كليك غير في لو تراسي اديسيون كولي غير بحال هكا. نعاود ندير بلو كلافي كونترول في كونترول في كونترول في، نسيليكسيوني هادو كاملين، غادي نعطيه 30 ولا شي حاجه 36 غير في لاطاي لا بانت لي بزاف، غادي نقص تكون مثلا 30 بحال هكا. وبالنسبه لابوليس غادي نفضل ما تكونش هاد ميغياد، كاين بوليس غادي نفضل لا بوليس اللي عندي خدمت بها هنا. اون غومارك هاد لا بوليس لاحظوا لا بغيت نخدم بها هي، يمكن لي ندير دوب كليك نسيليكسيونيها، وهنا في كاركتير كونترول سي، يعني بلو كلافي بوطون دروا كوبيي. شنو تيكوبي؟ تيكوبي لو نون ديال لا بوليس، ونجي لهنايا هذا كامل سيليكسيوني، وهنا بوطون دروا كولي بمعنى تيكولي لو نون ديال لا بوليس. فيمكن لي نخدم بهاد لاستيوس يعني كوبي كولي، وكاين دوطخ استيوس يمكننا نستعملهم، هذه فقط اون استيوس من بيناتهم. فاون فوا جبت هذا غادي نصغر واحد شويه هنايا. ا تيتر دانفورماسيون ملاحظه يعني هاد لو بلوس اللي هنا بمعنى تيقول لي الستراتور كاين ان تكست اللي مازال ما باينش في وسط هاد لا فورم اللي عندنا هنايا. بالنسبه لينا معليش حنا بغينا نديرو هاد الديسان ماشي مشكل يكون عندنا ان تيست يعني كاشي. غادي نسيليكسيوني هذا سي بون، ونسيليكسيوني هاد الفيسو سباسيال اوبجي، ومن بعد ابياج دو تكست كريي اوكي. هنايا اوتوماتيكمون تيجي لو تكست بحال هكا اللي عندي هنايا. فغادي نقص واحد شويه يعني غير في لو تكست بحال هكا، ندفع واحد شويه غير بحال هكا، والريزولتا فينال نكون وصلت انني هاد الديسان ديال الفيسو سباسيال بهاد النتيجه اللي عندي هنايا.